كانت تجيني عروض استثنائيه، يعني لما اجي اقول لك انا من 6 الى 12000 المعدل، كانت تجيني ضرب ممكن 5 عن هذه الرواتب. السلام عليكم، يا اهلا يا اهلا يا سهلا يا سهلا، حياك الله. انا عبد الله، متاكد انك ما دخلت على هذا الفيديو الا وعندك تساؤلات عن عالم البرمجه اللي كل الناس يتكلموا عنها. طيب، لازم اتعلم برمجه؟ تسوى اصلا انه اتعلم برمجه؟ يعني كم بيطلع المبرمج فلوس ودخل مادي؟ هل راح احتاج سنوات عشان اتعلم هذه المهاره؟ اذا هذه التساؤلات اللي في بالك فانت وصلت للمكان الصح، لانه اليوم عن طريق هذا الفيديو وعن طريق هذه القصه راح نجاوب على كل هذه التساؤلات. الفيديو هذا تعاونت فيه مع أكاديمية حاسوب، أكاديمية متخصصة في تعليم مهارات البرمجة والتقنية، وكمان تقدم محتوى مجاني في التسويق، العمل الحر، ريادة الأعمال، الأدوات اللي فعلا يحتاجها كل من أراد أن يشق طريقه في عالم البرمجة. تقدر تطلع على أكاديمية حاسوب وتجد رابطها بوصف هذا الفيديو. قصة اليوم قصة مجد شخص اكتشفت انه في عمري بالضبط، واليوم هو مبرمج وله اسمه في السوق وعنده شركة متخصصة في هذا المجال. مجد بدأ يتعلم في هذا العالم من أيام المتوسطة. كان عندي جهاز كمبيوتر اجلس عليه فترات طويله، من منتديات، من مواقع، بدون اي هدف، تصفح يمين وشمال، حبا في معرفه الشيء اللي عندي جالس استخدمه الكمبيوتر. بعد كذا جاتني، يعني كان عندي كذا زي التفكير انه هذا المبرمج شيء عظيم جدا. كيف قاعد كذا المنتدى، المواقع، البرامج اللي قاعده تصير اليومين هذه، كيف هذا قاعد يفكر المبرمج؟ يعني كنت اشوف انا شخص جدا عظيم، كيف هذا يفكر، كيف قاعد يسوي السحر هذا؟ فهذا الشيء ولد عندي حب بمعرفه الشيء هذا والتعمق فيه. فبدات اول حاجه تعمقت فيها كيف تسوي منتدى، اللي اصلا كان وقتها مره منتشر فتره المنتديات. فتعمقت كيف اسوي منتدى، سويت منتدى، بدات انشر المنتدى، صار في انتشار في المنتدى، عندي تقريبا وصلت 100,000 مشترك وقتها. بعد كذا صار علي اختراق في الموقع، طبعا جاتني صدمه بعد تعب سنه وشويه تشتغل موقع تجيب 100,000 مشترك، يجي شخص يخترق الموقع يمسح لك كل حاجه. وبعدها دخلت في، بعدها بدات ثوره الاندرويد والتطوير على المصادر المفتوحه. كان في دوره كذا على احد المواقع في برمجه تطبيقات الاندرويد، كانت مره مهتم في ذا الموضوع، شيء جديد. كنت توي مشتري وقتها جوال اندرويد جديد في 2012 تقريبا. كانت هذه بدايه في عالم البرمجه في الاندرويد، كده تقول برمجه احترافيه وتطبيق وحاجه تنشر للسوق وممكن تدخل لي دخل مادي حتى. اوكي، سويت اول تطبيق كنت أيوه. تقريبا ثالث ثانوي. حق لغه الانجليزيه تحسنت مره بشكل كبير، بس ما كان عندي اساس لغه برمجه، فكان اغلب شغلي لغه شغل نسخ اكواد. يمين ادخل موقع الفلاني انسخ كود، ادخل موقع الفلاني انسخ كود، تجميع اكواد كان شغلي، مو كتابه كود وافهم ايش قاعد يصير. مجرد اني ادخل مواقع وابحث وانسخ يمين وشمال، اسبوع اسبوعين لما يشتغل الكود اللي عندي. سويت اول تطبيق، حطيت فيه اعلانات جوجل، نشرتها. كان وقتها التطبيقات العربيه في هذاك الزمان قليله جدا، فكانوا مستخدمين العربي ينزل التطبيق بس بمجرد انه عربي، مو مجرد انه مميز. ايش كانت فكره التطبيق نفسه؟ اول تطبيق سويته كان عباره عن مقالب. اوكي. بس كذا مقالب نصيه، تقرا يعني تقرا المقلب تضحك. اوكي. بس هذا فكرة، يعني فكره جدا عاديه، عباره عن نصوص بس. ومع كذا تقريبا جبت 500,000 تحميل على التطبيق، كان يدخل لي في شهريا 2000-2500 ريال. بعد كذا سويت تطبيق ثاني، طبعا اول تطبيق اخذ مني تقريبا 8 شهور، يعتبر وقت جدا كبير. ثاني تطبيق سويته يعني التطبيق كان يدخل لك شهريا 2000-2500 تقريبا ريال 2000-2500 وانت انت تاركه ما تتابعه؟ وانا تاركه خلاص، سويته وتركت ورحت اللي بعده. اوكي. اللي بعده، التطبيق اللي بعده سويته ب 10 ايام. طبعا شوف الفرق، 8 شهور 10 ايام فرق كبير. والتطبيق اصلا ابو 10 ايام احترافي اكثر من ابو 8 شهور، بسبب انه ما كان عندي معرفه واول مره اتعلم وتجيني مشكله ممكن اقعد عليه اسبوعين ثلاثه. سويت التطبيق الثاني، كان بدايه الواتساب وقتها في هذاك الزمان، بدايه النغمات ومن النغمات كذا. فقلت ليش ما اسوي نغمات اسلاميه، لما بدل الشخص ما يجي على جواله رساله واتساب يطلع له تنين او نغمه، يطلع له استغفر الله سبحان الله. جاتني الفكره هذه، جمعت، كلمت مخرج صوت يسجل بصوته عدد من التسبيح سبحان الله الحمد لله بعض الاذكار، نزلتها بتطبيق. سويت الاعدادات انه مجرد يضغط المستخدم يحط له هي نغمه رنين او نغمه تنبيهات،
نزلت التطبيق برضه حطيت فيه اعلانات، صار عندي تطبيقين في المتجر، زاد الدخل تقريبا ل 3500 3700 دخل شهري. وبعد ما مر مجد بتجربة التطبيقين طلع للهند واخذ مجموعة دورات، وتقريبا في هذيك الفترة ختم الشهادات المتاحة والاختبارات اللي قدر ياخذها عشان يطور نفسه في البرمجة، اشتغل على نفسه بالتعليم الذاتي، وبعدين لما دخل الجامعة اختار انه يتخصص في هندسة البرمجيات. فكنت بفترة دراستي بالجامعة مخصص وقت يوميا كفريلانسر ان انا اسوي مشاريع برمجية. كنت احيانا تقريبا ممكن كل شهر امسك من برنامجين الى 5. زاد علي الطلب بعد فترة، زاد علي طلبات البرامج، حاولت ابحث عن اشخاص تساعدني، صار عندي شخص يساعدني اوزع شغل بيني وبينه. بس برجع لك في الدخل مرة ثانية، هذيك الفترة كم كنت تدخل وانت كنت طالب يعني؟ ايوه انا كنت طالب، الدخل في البرمجة ما كان ثابت، ممكن انا ادخل في شهر من 10 الى 20 30 الف، ممكن بعد كذا الشهر اللي بعده ادخل 0، ممكن بعد كذا الشهر اللي بعده ارجع ادخل مرة ثانية 10 15، لأن أنت بتاخذ على البرنامج ممكن كفريلانسر ممكن يجيب لك من 10 20 30 40 حسب حجم البرنامج، ممكن توصل ل100,000، ممكن توصل ل1,000,000 حسب حجم البرنامج، ولكن إنك تاخذ برنامج خلينا نقول أكثر من 30,000 تحتاج فريق. طب أنا أبغى أتعلم برمجة، لازم أطلع الهند وأرجع ولازم أدرس جامعة ولا لا؟ وقديش الموضوع يفرق يعني؟ بعد خضوع تجربتي أنا لو راح تقول لي مجد لو رجعت في الزمن راح ترجع تروح الهند، أقول لك لا. ما هرجع اروح الهند. بس يمكن اليوم التعليم الذاتي صار اسهل بكثير طبعا من الوقت اللي انا طلعت فيه وكنت ببحث عن العلم. كانت المصادر محدوده في وقتها، كنت اتعب جدا على اي خطا اي مشكله تصير لي بسبب الكوميونتي في وقتها على الاندرويد، لان حاجه جديده كانت في السوق، وانا الا بتعلمها ما بتعلم لغات قديمه، فكانت الكوميونتي ضعيفه في وقتها في هذاك الوقت، فكنت اواجه مره صعوبه في التعليم الذاتي. اليوم لا، اليوم الوضع مختلف، اليوم مصادر متعددة في التعليم الذاتي، فأنا اليوم لما أبغى أتعلم حاجة جديدة مستحيل أفكر أن أطلع الهند مرة ثانية، ولا أفكر، خاصة أن أنا أحب التعليم الذاتي، يعني أنا ما أحب التعليم اللي هو أروح وأحضر كذا خلينا نقول التعليم التقليدي، أنا أفضل التعليم الذاتي. فاليوم حقول لك لا، التعليم الذاتي أفضل بكثير، وعندك مصادر ومنصات كثيرة راح تساعدك في الموضوع وراح تسرع عليك العملية. بالضبط، لأنه أنت يعني على قد ما تديه على قد ما حيديك. صح. فأتوقع المبرمج يمكن مستعد إنه يقعد مثلا، ما كنت تقعد 12 ساعة مثلا في اليوم عشان تقعد تتعلم على الأكواد ولا كذا؟ كنت أجلس تقريبا إيه. في الويكند اللي يكون مثلا ما عندي فيها مدرسة أو ما عندي في معهد إنجليزي، أوكي. كنت خلينا نقول ممكن أقعد إلى 16 ساعة في اليوم. واو. متواصلة. واو. شاركت أنا بأكثر من مسابقة برمجة، أكثر من مسابقة في المجال الأمن السبراني. بعد كل مسابقة كنت أفوز بأحد المراكز الأولى أنا أو فريقي، كانت بتجينا عروض وظيفية من جهات كبيرة جدا، أي شخص ممكن يتمنى عروض وظيفية منها، فمعناها أنه جهات كثيرة حكومية وغير حكومية حتى الشركات بتستقطب الناس المبدعة، وكيف بتعرفهم وتوصل لهم؟ من خلال المسابقات ومن خلال هاكاثونات. فتقريبا ما في مسابقة أو هاكاثون أو تحدي أمن سبراني فزت فيه وإلا جاتني من وراء عروض وظيفية. معدل الرواتب المبرمجين اللي بيتخرج كشخص عادي دخل الجامعة تعلم برمجة، ما شارك بمسابقات ولا هاكاثونات ولا حاول يبرز نفسه، من 6,000 إلى 12,000 ريال. هذا اليوم. الناس اللي بتدخل المسابقات الهاكاثونات قاعدة تفوز بمراكز أولى غالبا بتجيهم عروض استثنائية فوق ال 12,000 أكيد. كيف كانت مستوى العروض اللي كانت تجيك يعني بسبب المسابقة؟ كانت تجيني عروض استثنائية، يعني لما أجي أقول لك أنا من 6 إلى 12,000 المعدل، كانت تجيني ضرب ممكن 5 عن هذه الرواتب. أنا الآن صفر برمجة، أنا ما أعرف أستخدم كمبيوتر، يعني إنسان يعني عادي جدا في استخدام الكمبيوتر. كم الفترة اللي أحتاجها عشان أصير مبرمج وأقدر أشتغل في المجال؟ إذا تبغى تتعلم البرمجة من الصفر إلى الياء تحتاج تقريبا حسب تجربتي الشخصية كأول مرة تعلمت برمجة 8 ساعات يوميا شهر كامل، أو 20 يوم، من 20 يوم إلى شهر كامل 8 ساعات يوميا تتعلم لغة برمجة كاملة من الألف إلى الياء بتفاصيلها وخلينا نقول بجميع المكتبات والأشياء الموجودة ضمن هذه اللغة.
واو، يعني شهر واحد ممكن يخليني من ما افهم شيء في البرمجه الى مبرمج واقدر اشتغل في تجربات شخصيه انا كفتني شهر، مو معناها ان انا بعد ال20 يوم راح اقدر اسوي برنامج متكامل ضخم جدا، لا اكيد راح اخذ وقت في اني اتعلم بعض الاشياء اللي هي خلينا نقول احترافيه، ولكن بعد الشهر ده انت تقدر تقول ان انا مبرمج وعندي اساس قوي بعد الشهر ده. في ممكن سؤال كثير يتكرر دائما يتكرر عليه سؤال: ايش اللغه اللي اتعلمها؟ ايش البرمجه اللي انا ابدا فيها؟ من وجهه نظري اليوم لغات البرمجه مفتوحه المصدر هي راح تكون بابك الاول انها تفك لك مجال البرمجه والمجال هذا بشكل عام، لانك راح يعني تجد مصادر كثيره لانه اللغه مفتوحه المصدر، راح تجد لها مكتبات كثيره لانه اي مطور يقدر يبني عليها اشياء كثيره ويقدر يطور عليها. وهذه النقطة بالضبط اللي سمعتها من أكثر من مبرمج، إنه لا ترهق نفسك كثير في إنك تقعد تدور حول إيش اللغة اللي أبدأ فيها وين أروح، لا أبدأ باللغات المشهورة، اللغات المعروفة، اللغات المفتوحة المصدر وأبدأ فيها، وأنت فعليا أطول فترة تعلم راح تستغرقها في اللغة الأولى، اللغة الثانية واللغة الثالثة حتما راح تكون أسهل. وهنا مجد يعني مثلها بمثال مرة ممتاز. فلما تيجي تقول لي اليوم مجد أنت إذا بتتعلم لغة برمجة جديدة كم تحتاج؟ أقول لك 3 أيام. يعني إذا في لغة برمجة اليوم جديدة أنا أبغى أتعلمها تقريبا أحتاج 3 أيام. يعني هي الموضوع ما هو زي لغة الكلام، ممكن تتعلم عربي 3 شهور، لما تروح تتعلم إنجليزي برضه تحتاج 3 شهور، ممكن تتعلم لغة ثالثة ممكن برضه تحتاج وقت طويل. لا، لغة البرمجة مختلف الموضوع، راح تحتاج وقت أقل بكثير بسبب إن أنت صار عندك المنطق البرمجي. احنا حنطبق بعد شويه، بس يعني دائما في تخيل عن عالم البرمجه هي عباره عن 0 0 1 1 0 كذا وشيء معقد، هي كذا ولا لا. كيف؟ لا، البرمجه ما هي 0 0 1. اليوم في برامج بيسموها كومبايلر، هي بتحول لك الكلام اللي انت بتكتبه الى 0 0 1 عشان يفهموا لغه الاله، ولكن انت بتكتب كلام تقريبا انجليزي عادي. مثلا بتكتب بوتون اللي هو الزر، بتعطي له رمز، يعني زي ما يقول يسموه اي دي، بتعطي له اي دي للزر، بعدين تقول له الزر هذا ابغى يسوي الشيء الفلاني، واذا المستخدم ضغط هنا ابغاك توديه هنا. فتقريبا هي لغه انجليزي فيها المنطق او لوجيك منطقي بيسوي لك الاوامر البرمجيه. وقبل لا نروح للتطبيق العملي كذا ونجرب مع مجد تجربه فعليه لبرمجه، خلينا نوقف ثواني. هذا الفيديو بالتعاون مع أكاديمية حاسوب، الأكاديمية اللي تقدم دورات في الحاسب الآلي وتعلم مهارات البرمجة. النقطة الجاية هي أهم نقطة، تتعلم البرمجة من الصفر بدون أي خبرة. يعني هذه الدورة للي مثلي، وأتوقع يمكن يكون مثلك، الناس المبتدئين اللي ما عنده أي خلفية عن البرمجة. دورات باللغة العربية، تطبيق عملي، معاك فريق مختص يتابع معاك، لأنه هذه مهارة عملية، هذه مهارة تتعلمها وتطبقها في نفس الوقت بمشاريع حقيقية تطلع منها بمنتج نهائي. أقترح عليك تتصفح أكاديمية حاسوب اللي راح تلاقي رابطها بوصف هذا الفيديو، وكمان راح تلاقي دليل لتعلم البرمجة للمبتدئين. أقرأ وشوف الموضوع قديش ممكن يثير اهتمامك وفضولك. طيب مجد، الآن حتاخذنا في تطبيق عملي لتجربة برمجة لحاجة بسيطة، فايش اللي حتسويه الآن؟ طيب الآن أنا فتحت برنامج الأندرويد ستوديو اللي تسوي منه تطبيقات الأندرويد. راح أسوي برنامج كذا مرة خفيف ظريف، مجرد صفحة تسجيل دخول وتتأكد هل اسم المستخدم وكلمة المرور صحيحة ولا خاطئة. بدأت سويت برنامج جديد للأندرويد ستوديو، صفحة واجهة يعني زي ما تقول فاضية ما فيها أي حاجة. فأول حاجة راح أروح للواجهة التصميمية، فبجي أنا مثلا أغير هنا عندي النص، بغير النص وبقول مثلا أهلا بك صفحة تسجيل الدخول مثلا. خلاص تغيرت عندي، صارت عندي أهلا بك صفحة تسجيل الدخول. مجرد دراج اند دروب أو سحب، أنا أبغى زر، هذا الزر اللي أنا من خلاله حيضغط المستخدم لتسجيل الدخول. بعد كده بروح على النصوص وبحط يسموها بلين تكست، اللي هو المكان اللي بيدخل المستخدم كلام فيه في الأندرويد. بعد كده برضو ربطها شكليا. خلاص صار عندي أنا الصفحة صارت جاهزة. بروح عشان أنا بعد كده أروح أربطها برمجيا في برنامجي، بقول اسم المستخدم بعطيها اي دي خاص فيها. أيوة. هذا الاي دي راح اسميه انا مثلا يوزر نيم، عشان انا لما اروح برمجيا انادي القيمه المكان هذا أيوة. بناديه أيوة. بالاي دي حقه. اوكي. يعني كأني اقول له يا يوزر نيم اللي هي هذا اللي انا اعطيته اي دي، سوي الامر الفلاني البرمجي. بعد كده الزر ابغى اعطيه انا امر ايش؟ ضغط، صح؟
يعني بكتب بشكل مره بسيط كذا اون كليك. الحين انا صار عندي الجزء البرمجي اللي انا لازم اربطه بمكان اللي انا صممته. بعد كده بعرف قيمه ثانيه اللي هي كانت عباره عن الايديت تكست، اللي المكان اللي بيكتب فيه المستخدم، وسميته اول واحد سميته مثلا يوزر نيم انبوت. حقول عندي اليوزر نيم، لا مو هذه، احنا قلنا يبغى اليوزر نيم اللي هي انبوت. تمام. ايش بقول له؟ اليوزر نيم انبوت بقول له هي تساوي الايديت تكست اللي هي هذه، يعني بعرف نوعها. بعد كده بقول له find view by ID. احنا الاي دي ايش حطيناه تتذكروا؟ يوزر نيم كان الاي دي اللي هو عباره عن r.id كان يوزر نيم، صح. فانا كده ايش عندي؟ الامر البرمجي هذا صار يتعرف انه هذا المتغير مربوط بالجزء التصميمي اللي احنا سويناه. ممكن عشان يسرع العمليه ننسخ ونلصق جزئيه الباسورد. اللهم ايش حنغير؟ نسميها باسورد باس انبوت. فانا هنا بشكل مباشر هعطي له الامر البرمجي اللي هو يجيب لي الحاجه اللي كتبها المستخدم. فهجي على اليوزر نيم اللي هو هذا السترينج يوزر نيم انبوت دوت جيت تكست، يعني يجيب لي النص اللي كتبه المستخدم. لازم اجيب برضه حقت ايش؟ الباسورد، حقت الباسورد. فبجي هنا نسخته ولصق، حطيت ايش؟ سترينج اللي هو الباسورد، بربطه بايش؟ بالباس انبوت. دحين بحط اللوجيك البرمجي. اف هذا اليوزر نيم اللي حولناه لنص، ايوه، دوت ايكوالز كان مثلا عباره عن نص اللي هو مثلا مجد. بقول له والباسورد او الباس دوت ايكوالز انه يكون برضه يساوي مجد. تمام. اذا تطابقت سوي لي الامر البرمجي هذا اللي هو الانتقال من واجهه الى واجهه. هذه الصفحه الثانيه. ايه دحين انا بسوي صفحه ثانيه اللي انا اذا صح كلمه المرور حيروح عليها. اوكي. ابغى اجربه، حسوي تشغيل، سويت رن، اهلا بك في صفحه تسجيل الدخول، اسم مستخدم كلمه المرور، فكذا المفروض انها صحيحه وداني للصفحه الثانيه. اوكي. جدا مهم انك تعرف ايش تبغى تسوي. ابحث بلغه عاديه جدا، يعني شفت كيف انا مثلا انا نسيت كيف انتقل من صفحه الى صفحه، مجرد كتبت هاو تو موف فروم اكتيفيتي تو اكتيفيتي، حصلت الكود، نسخته ولصقته واشتغل عندي. آخر شيء بختم بجملة متأكد إنك سمعتها أكثر من مرة، وأنا قلتها أكثر من مرة، وأنا وإنت كلنا مؤمنين فيها، لكن لازم نرجع نضغط على هذه النقطة كل مرة، نذكر نفسنا بمهارة معينة. تعلم مهارات أكثر وتمكن من مهارات معينة يعني قيمة أكبر في السوق. وهذا كلام اللي والله أقوله لنفسي قبل أقول لك أنا والله ببدأ أتعلم برمجة بإذن الله تعالى. إذا تبدأ معايا حياك الله، على الأقل جرب نفسك، أبدأ بس أتعرف شوية على هذا العالم، هل هو فعلا ممكن يناسبك؟ إذا أنت مقتنع فأبدأ بالمصدر اللي أنت تشوفه مناسب لك، ولو ما كنت مقتنع فبس أبدأ عشان تأكد على نفسك إنه هذا المكان يمكن على الأقل ما هو مناسب لك اليوم والآن. أتمنى لك فعلا كل التوفيق. قبل لا أقول لك مع السلامة لا أوصيك عاد لايك وتأكد إنك مشترك في القناة، لا ومفعل زر التنبيهات. نشوفك دائما وأبدا على خير. السلام عليكم.